بدي اشير يمكم لو بعد. موجود دكتور. خير ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم محاضرتنا من أهم المحاضرات وأكثر تشعب في علم الصوت، وهي المقاطع الصوتية. المقاطع دكتور شو الصوتية. صارت الشاشة سوداء؟ ليش ما واضح؟ حتى الماوس ما واضح؟ لا هسه ما واضح. واضح. اي نعم هسه هسه واضح. واضح دكتور. المقاطع الصوتية. خير إن شاء الله. طلاب، إذا ضبطت المقاطع ضبطت المحادثة، إذا ضبطت المحادثة ضبطت الإنصات أو الاستيعاب، وإذا ضبطت الاستيعاب ضبطت علم الصوت. ماشية؟ أهم محاضرة في علم الصوت هي المقاطع الصوتية. المقطع الصوتي، احنا كل ما نلفظ أي كلمة نلاحظ أن جهازنا الصوتي يقوم بتجزئة هذه الكلمة، أي نوع كانت أو أي لغة كانت، سواء كانت عربية، إنجليزية، عبرية، فرنسية، ألمانية. هذه المقاطع الصوتية عبارة عن وحدات صغيرة في الكلمة أو الفعل تسمى مقطع. يعني المقطع الصوتي هو أصغر وحدة صوتية داخل الكلمة، يمكن نطقها منفردة عما قبلها أو بعدها. المقطع الصوتي أصغر وحدة صوتية داخل الكلمة، يمكن نطقها بصورة منفردة عن ما قبلها أو عن ما بعدها. دائما تكون المقطع الصوتي من حرف زائد حركة. المقطع الصوتي حرف زائد كلمة. تعريف آخر، تعريف أكثر علمي: المقطع الصوتي هو كل جزء منطوق من أجزاء الكلمة. كل جزء منطوق من أجزاء الكلمة يحدث نتيجة إخراج دفعة هوائية من الرئتين. يحدث نتيجة إخراج دفعة هوائية من الرئتين يستريح عندها نطقها النفس، سواء كان ذلك الجزء المنطوق ينتهي بإغلاق تام جهاز النطق أو بإغلاق جزئي. وياي على الخط لو بعدكم شوية. نعم دكتور وياك. أبوك. نلاحظ احنا من هسه ننطق الكلمات بالعربية. أحمد، أحمد، أحمد. كم مقطع صوتي بها؟ اثنين. مقطعين. مقطعين. بس انتبهوا، بالعربية السكون يغلق المقطع، كذلك الحال في العبرية راح نحكي عليه مرة ثانية. الكلمة الثانية أو الاسم الثاني كامل، كم مقطع بها؟ هم اثنين. ايضا اثنين. بالضبط، الكا والمل. اسماعيل، كم مقطع بها؟ ثلاثة. ثلاثة دكتور. بالضبط، ثلاثة. بالضبط. ميلاد، كم مقطع بها؟ اثنين. ثلاثة. لا، اثنين. مي ولاد، اوكي. صح؟ دكتور بلش مو لا جيم يصير ثلاثة. شلون؟ اي اللام الوحدة تصير ثلاثة.
إذا شلون كلمة محمد؟ ميلادين يصير 3. بالضبط، إضافة. بس كلمة ميلاد مقطعين. زين، ولا إيش كم مقطع؟ 2. 4. بعد 1. يعني هو ما بي مقطع ولا رأسا. أها، وحتى غادر ما انهزم وقفنا. من سمع. لا لا، محمد، احنا قلنا أي مقطع يوقف لما الجهاز التنفسي أو الجهاز الصوتي للاستراحة. يعني احنا من قلنا مي لاد، مي الياء انغلق المقطع الأول، لاد انغلق المقطع الثاني، أحمد مقطعين، بس اس ما عيل 3. تعرف شلون؟ بس كلمة ولاء كم مقطع؟ مقطع واحد. تمام دكتور. وقفت يمها؟ لا بس لأن أحسها حرف حلقي لا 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 ثقيلة. لا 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 لا. بعدنا ما وصلنا هاي. حال كلمة دواء، كم مقطع بها دواء؟ 1. 1. كلمة فيل، 1. 1. قول، 1. حرف، 1. وهكذا. المقطع الصوتي شلون تعرفه؟ من يجبرك على الوقوف. كلمة أشرف كم مقطع بها؟ 2. أنا أقول 3. أيضا 2. أي شنو 3 دكتور 3. الكلمة؟ أشرف. لا 2 2 2. ليش؟ 2. لأن هي 10. أش أشرف ممتاز 2. بس كلمة أشرف إيه أشرف 2 دكتور. بس أنا مسوية 3. شو تقولون، صح لو خطأ؟ لا خطأ. لا خطأ، لأن هي رف يعني 2. بالضبط. يعني وين ما توقفين أنت يا زهراء تقدرين تحسبين هذا مقطع. نعم أستاذ. وصلت الفكرة؟ هذا نعم. اللي أبي أوصل له. بالعبرية نفس الطريقة نعتمد عليها، تقسيم الكلمة إلى مقاطع تسهل علينا عملية اللفظ. نجي على الكلمة الأولى، من يقدر يقرأ لي إياها؟ بالعبري دكتور؟ أي ميم. ميم. ميم معناه مياه عفوا، أو الماء. كم مقطع بها؟ 2. اللي هن المي يم. يم. أحسنتم. الماء يم. الكلمة اللي أسهل من عندها جيل. 2. 2 ويقل. زين. الكلمة الثالثة إتمول، معنى البارحة وأمس. 2. 2 مول. بالضبط. الكلمة الأخيرة أريد واحد يقرأ لي إياها، اللي معناها جامعة. على كيفكم، أنا نقطع لكم إياها، تقدرون تأخذون يعني من التقطيعات. أونفرسيتا. أونفرسيتا. أو ني تيتا. أو غير أو ني أها سي أو ني. بالضبط. فير سي تا. تا.
بالضبط. كم مقطع بيها؟ 5. 5. أحسنتم. والله دكتور ها غير بالضبط. طفرة. أها. لاحظوا طلاب، عدد الحركات مساوي لعدد الحروف. هاي خلوها ببالكم، يعني ما يصير قماص يجي طايف خارج الكلمة أو بتح أو سيدول. حد هنا واضح عندكم شيء التباس؟ واضح أستاذ. واضحة دكتور. منا خير إن شاء الله. دكتور الكلمة الأخيرة يفصلها دائما الياء اللي هي أونفرسيتا. أها بالضبط. وهذا الياء على الأغلب تجي حرف علة من حروف العلة. تمام واضح دكتور. أها. عندنا أنواع المقاطع. بعد ما عرفنا أنه مهما كثر عدد الحروف أو الحركات يمكن نطقها بغير تقسيمها لوحدات صغيرة مستقلة تسمى مقطع. طيب نريد نعرف هسه أنواع المقاطع. شنو هي المقاطع اللي نقدر نعتمد عليها؟ أول شيء النوع الأول أنواع المقاطع من حيث الفتح والإغلاق، يعني يبقى فم الإنسان مفتوح أو مغلق. النوع الأول المقطع المفتوح هو المقطع الذي لا يكون متبوع بحرف ساكن سكون تام ولا بشدة ثقيلة. مقطع المفتوح يظل فم الإنسان مفتوح. مقطع اللي ما بي لا شدة ثقيلة ولا سكون ساكن، مو سكون متحرك، لا شدة ثقيلة ولا سكون ساكن. على سبيل المثال كلمة بيجد، مر عليكم هذه الكلمة؟ والله دكتور بس بيجد كفت ولا ما أعتقد. لا بيجد لا، بمعنى ثوب. بيجد. كم مقطع بها يا محمد؟ دكتور 2. 2. الأول البي والجد الثاني. والجد الثاني. زين، الجد شنو دليلك انه مقطع كامل؟ دكتور يعني توقفت. زين، احنا قلنا نهايات الكلمات باللغة العبرية ايش بيهن؟ أستاذ ساكنة. بالضبط. طب اي سكون يا سجاد؟ سكون تام. بالضبط. ليش؟ لان جبالش واقفين. طلاب بس خلوها ببالكم، الشدة الثقيلة والسكون التام تجبر الإنسان على الوقوف عليها. جد خلاص انتهى. الدال قفل الكلمة، قفل المقطع الصوتي. بس نرجع على البيه. البيه مفتوح لو مغلق؟ هسه احنا كلنا نقول بيه. الفم مفتوح لو مغلق؟ مغلق دكتور. لا ب. زين مفتوح. بيه مفتوح. يبقى مفتوح محمد، مو مثل الدالت. الدالت خلاص قفل جد. نعم العفو دكتور شوي خربطت معي. لا على كيفك. هو ليش انا اقول لكم شويه انتبهوا عليها. اذا ضبطتوه ضبطت القراءه، اذا ضبطت المقاطع ضبطت القراءه اوتوماتيكيا. لذلك هذه المحاضره حظل بها اسبوع اسبوعين حد ما اضبطكم اياها 100%، وغصبا ما عليكم ما اضبط لكم اياها إن شاء الله دكتور. ان شاء الله. البيه مقطع مفتوح. ليش؟ لا بشده ثقيله ولا بسكون ساكن. واضح؟ انواع المقاطع من حيث الفتح والاغلاق: مقطع الذي يبقى مفتوح، المقطع الذي يخلو من السكون او الشده الثقيله. طيب اذا كان هذا المقطع المفتوح، المقطع الثاني شنو؟ النوع الثاني مقطع
المغلق عكس المقطع المفتوح هو الذي يكون متبوعا بحرف ساكن بسكون تام أو مشدد بشدة ثقيلة. يعني من أقول لك يا سجا كلمة بيقي كم مقطع بيها؟ إيش راح تقول لي؟ بيها مقطعين، المقطع الأول مفتوح والمقطع الثاني مغلق انتهاءه بسكون ساكن. واضح؟ واضح دكتور. هم بعد أستاذ شوية راح أعطيكم مثال ثاني. هاي النقطة أي سجل. بس زين. عيد النقطة النت تقطع. المفتوح لو المغلق وكلاهما؟ لا أستاذ النقطة الثانية. أها. أنواع المقاطع من حيث الفتح والإغلاق مقطع مفتوح ومقطع مغلق. مقطع المفتوح الذي يبقى فيه الفم مفتوحا، مقطع المغلق هو الذي يغلق فيه الفم. زين. المقطع المفتوح مشكل بحرف وحركة. المقطع المغلق المقطع الذي يشكل بشدة ثقيلة أو بسكون تام. شدد بشدة ثقيلة أو سكون تام، مثل كلمة ات مول. ات مول كم مقطع بها مثل ما أخذنا مسبقا؟ دكتور 2. مقطع 2 بالضبط. محمد وين وقفت؟ إت وقفت عند السكون. الإت. زين، هنا السكون ساكن لو متحرك؟ لا دكتور، اجت قبل السيجول. يكون حركة صغرى ولا كبرى؟ هنا سيجول حركة صغرى، إذا هو سكون ساكن. وجبرك توقف لو ما جبرك توقف؟ نعم دكتور توقفت. زين، إذا هذا مقطع مفتوح لو مغلق؟ مغلق. طيب، والمقطع الثاني مال مول مفتوح لو مغلق؟ دكتور ما عندنا لا شدة ولا سكون، عندنا تسكين الحرف الأخير. وبيش تسكينه يا سكون منهم؟ سكون التام. بالضبط. إذا حال التاء. نعم دكتور. إذا سكون ساكن لو يعني مقطع مغلق أو مفتوح؟ مغلق يكون آخر الكلمة. بالضبط. إذا هذه الكلمة اتمول تحتوي على مقطعين وكلاهما مغلق. ما طلاب؟ نعم دكتور. الثانية من نفس كل يعني هذا يعني المحاضرة. اوكي ان شاء الله. ولا المحاضره مسجله وهذا راح تنزل لكم ان شاء الله PDF على الكلاس، واذا تحب ارجع له واي شيء ما واضح عندك اكتب لي. ممنون استاذ. لا الله يسلمك. طيب احنا قلنا السكون الساكن يغلق المقطع، وبعد الشده الثقيله تغلق المقطع ايضا. على سبيل المثال كلمه نجار. نجار اللي معناها نجار بالعربيه، كم مقطع فيه؟ أستاذ مقطعين. مقطعين. اوكي. شنو نج المقطع الأول النج حرف الشدة الثقيلة. إذا الشدة الثقيلة بالضبط. الشدة الثقيلة احنا قلنا السكون والساكن والشدة الثقيلة تغلق المقطع الصوتي، حتى عندنا بالعربية الشدة تغلق المقطع الصوتي. نج المقطع الأول مفتوح لو مغلق؟ مغلق. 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 ليش مغلق؟ لأن بشدة ثقيلة. إذا جبرنا على الوقوف لو لا؟ نعم دكتور. بالضبط. والمقطع الثاني؟ قار. مغلق ولا مفتوح؟ مغلق. أستاذ هنا مو مفتوح؟ لأن ليش مفتوح؟
الحرف الأخير ساكن بسكون تام. بالضبط. نهايات الكلمات في اللغة العبرية، احنا قلنا اللغة العبرية مبنية مو معربة، يعني نهايات الكلمات كلها ساكنة والسكون التام. لذلك الراء جبرنا على الوقوف، إذن مقطع مغلق. ودائما الشدة الثقيلة تنقسم إلى قسمين، إلى حرفين. شوفوا هنا المثال نق وقار. فتحنا الشدة، الحرف الأول خليناه ساكن والحرف الثاني تبعناه بالمقطع الثاني. دكتور هسه مغلقة ذو اتجاهين. بالضبط، حالة حال اتمول. نعم دكتور. أها. سجوات عندك الفكرة؟ زينب؟ ولا؟ نعم أستاذ واضح سهل. بشرى حد هنا لحد هنا عنده سؤال؟ هو بالضبط هو يعتمد على اللفظ مالتكم، اذا اللفظ مالكم صحيح خلاص اوتومات انتم مغمضين تقدرون تحلونه. مقطع المفتوح مقطع ما بي لا شده ثقيله ولا سكون ساكن. المقطع المغلق لا، يحتوي على سكون ساكن وشده ثقيله. أستاذ ولا أو أستاذ يعني الجمع ممكن اثنين هلا. شلون عن ولا؟ أستاذ يعني الكلم المقطع يحتوي على الحركتين السكون ساكن لو وحدة منهم والشدة. المقطع المغلق نعم دكتور يحتوي على مرة خصتك طبعا سؤال ولاء يقول لك يعني هل تحتوي هذين الاثنين ينجمعن بكلمة واحدة مثل السكون الساكن والشدة الثقيلة؟ بس المعابرة. اي اي محمد، اي نعم. يعني تجي الشدة الثقيلة وتجي السكون الساكن يجي في كلمة واحدة؟ هذه بس بالكلمات الطويله، شلون مال اونيفرسيتا نعم ممكن دكتور واضحة. تجي. زين الكلمات خصوصا الكلمات المعبرنه، ماكو الكلمات الاجنبيه الدخيله اللغه العبريه ممكن تجي الشغلات، بس الاغلبيه لا. تمام دكتور. بعدين نوصلها لأن يعني شوية لازم نقوم مقدمة الموضوع تكون سلسة. بالضبط. لو انا هم هيك كلمات يعني هم احاول ما يعني حاشان قدر الامكان. إن شاء الله دكتور. ان شاء الله. يعني هذا مثال ثاني للمقاطع المفتوحة والمغلقة. انتبهوا على المقطع المفتوح دائما ينتهي بحركة أو أحد حروف أهوي أو حروف العلة. شوفوا كلمة سي را، سي را تحتوي على شدة ثقيلة؟ لا دكتور ما تحتاج. زين تحتوي على سكون ساكن؟ لا ما بيها. ما بيها دكتور. إذن مقطع مفتوح والثاني أيضا مفتوح. زين راح يقول له ولا زين استاذ مو هذا حرف الهاء منتهيه ب وراء حرف الراء صح؟ دكتور حرف الهاء ما يسكن. ليش؟ لأن حرف حلقي. حرف عله ما اعطيش. اوكي زين ممكن تخلي اصبعك على الهاء تقرا الكلمه تقبل او لا؟ لأن ما تلفظ أستاذ. ليش مثل اللفظ؟ لان احد حروف حرف هذا شلون ولا؟
أحد حروف كلمة أهوي. الحروف العلة بنهاية الكلمة. أها بالضبط، أحد حروف العلة. إذا تنتبهون منتهي الكلمة بقمص. سيرة. واضح طلاب؟ واضحة دكتور. المقطع المفتوح ينتهي بحركة أو أحد حروف العلة. والفعل الثاني اللي أسفل معده، أحد يقدر يقرأ لي إياه؟ موجود حتى اللفظ من ده بالإنجليزي. قانا. كانا بالضبط. قانا أو كانا، وبالعربي يسمونه اقتنى، بمعنى اشترى. كانا. طيب كم مقطع بها؟ مقطعين. مقطعين. تحتوي على شدة ثقيلة؟ لا أستاذ، لا شدة ولا سكون. لا أستاذ. أها، إذن مقطع مفتوح أو مغلق؟ مفتوح. كلاهما مفتوح. واضح لحد هنا؟ نعم. واضحة دكتور، واضحة. طيب هذا المقطع المفتوح. نجي على المقطع المغلق. مقطع المغلق مقطع ينتهي بسكون أو شدة ثقيلة. قلت لكم نفس المثال طبعا، بس شوية كبرته أكثر شيء. إت مول. كم مقطع بها؟ مقطعين. دكتور. مغلق لو مفتوح؟ مغلق. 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 كلاهما لو واحد معده مفتوح واحد مغلق؟ لا اثنين أستاذ. مغلق. كلاهما مفتوح. بالضبط. الكلمة الثانية نجار، معناها نجار. مغلق دكتور. مغلق. لا. لأن احتوى على شدة ثقيلة، والحرف الثاني احتوى على سكون تام. بالضبط. لا محمد، احنا نفك الشدة نفكها. الشدة نفكها لأن هو أصلا حرف مشدد متكون من حرفين، فنقسمهم بالنص، نص ويا المقطع الأول ونص ويا المقطع الثاني. نج وقال. نج قال. الأول نشكله بالسكون الساكن، لأن هو لفظيا الشدة يعني يغلق المقطع الصوتي. والثانية نشكله بالقماص، الحركة اللي أسفل من عنده. هذه شوية صعبة عليكم، بس بالمراجعة راح تفهموها أكثر. الشدة الثقيلة تقسم إلى قسمين، القسم الأول ويا المقطع الأول، والقسم الثاني ويا المقطع الذي يليه. القسم الأول تشكل بالسكون الساكن، والمقطع الثاني تشكل بحركة عين الفعل المشكلة به. يعني القماص احنا منين جبناه منه؟ أستاذ شنو سبب إنه هذا كونه يعني مقطع مغلق؟ يعني نقول على مود الشدة لو على مود السكون، لو شو نقول؟ لا بالضبط، هو هذا شدة لأنه مشدد بشدة ثقيلة. نعم أستاذ. بس احنا لفظيا نقسمه نصين كمقطع. المقطع الأول شكله بالسكون المتحرك أو السكون الساكن عفوا. المقطع الثاني شكله بالحركة اللي كان مشكل بها القيمة. يعني هسه هذا القماص مال المقطع الثاني من جبناه؟ أستاذ أخذناه من حرف القمر المشدد، هو تحته كمان. بالضبط. بالضبط. اها، واضح لحد هنا الفكرة؟ واضحة. نعم. خير إن شاء الله. زين، هذا من ناحية الفتح والإغلاق. زين، إذا نريد نعرف أنواع المقاطع من ناحية القصر أو الطول، شو وقت يكون هذا المقطع قصير، شو وقت يكون هذا المقطع طويل. المقطع القصير حركته حركة قصيرة،
أو صغيرة. مقطع قصير اللي حركته قصيرة. مقطع طويل اللي حركته طويلة. وانا لحد هنا قصير حركته قصيرة، مقطع طويل حركته طويلة. واضح أستاذ. خير إن شاء الله. عندنا كلمة سيفر. دكتور متكونة من مقطعين. سيفر. أستاذ من مقطعين ومقطع قصير. كم مقطع بها؟ مقطعين. سيفر. لا أستاذ، المقطع واحد سيفر، يعني لا تحتوي لا على شدة ولا على سكون، مقطع واحد. دكتور تتكون من مقطعين. هذا مقطع واحد. لا، إذا بتكون مقطعين. أي محمد؟ لا، سيفر. من يقول مقطع واحد؟ أها. تصويت نسوي بها دكتور؟ ما استجاب. نعم أستاذ. أستاذ مقطع واحد مو مقطعين. سيفر. السكون والشدة ثقيلة ما موجودات. يعني فر. هي مو لفظها مفتوح. مقطع، يعني ما موجودات. مفتوح. لا مفتوح. لا. مفتوح يعني مقطع. أنا سيفر تتكون من مقطعين. مقطع. أنا أعرف شوية يعني في تعبانين والوقت. كم مقطع؟ كم مقطع؟ سيفر كم مقطع بيها؟ قلنا مقطع. طيب السي مقطع مفتوح أو مغلق؟ أستاذ مفتوح. مفتوح. يعني ما مفتوح مفتوح. لا على شدة ولا على سكون ساكن. بالضبط. زين الفر مفتوح أو مغلق؟ أستاذ مغلق. ليش؟ مغلق دكتور، لأن انتهى ليش؟ لأن بحرف. حرف الأخير انتهى الحرف الأخير يكون ساكن. ساكن. بالضبط. تمام. وضح لكم الفكرة؟ دكتور هسه تحتوي على مقطع لا مقطعين؟ والله ما سمعتها. لا أستاذ مقطع. لا مقطعين. أنا أقسم لكم إياه سيفر. قول هاي. لا مقطعين. مقطع الأول مفتوح والمقطع الثاني مغلق. زين المقطع الأول السي طويل أو قصير؟ دكتور قصير، يحتوي على التسيرة قصيرة ويحتوي على السيقو أيضا قصيرة. الفر أيضا مقطعين قصيرة. بالضبط. طيب المقطع الطويل هو الذي يكون حركته حركة طويلة. إذن المقاطع من ناحية الطول تعتمد على طول الحركة، ومن ناحية الفتح والإغلاق تعتمد على الشدة الثقيلة والسكون الساكن. الفعل ها لخ كم مقطع به؟ مقطعين دكتور. مقطعين. شنو وشنو محمد؟ الها واللخ. اها بالضبط. زين الهاء مقطع طويل أو قصير؟ طويل، لأن الهاء حرف الهاء يحتوي على الكامات. بالضبط. زين مغلق لا مفتوح؟ انت من تقول ها يعني مفتوح. مفتوح. ليش؟ يعني ما يحتوي لا على شدة ثقيلة ولا على سكون ساكن. بالضبط. جديدة. بينما اللخ طويل أو قصير؟ لا دكتور قصير،
لأن أها. الحرف اللام اللام تحتوي على البتح، والبتح حركة قصيرة، وأيضا بالضبط. يكون مغلق لأن أها. الحرف الأخير يكون ساكن، انتهى يكون تام. بالسكون. تمام، أحسنت. واضحة طلاب؟ نعم أستاذ واضح. أستاذ يعني إذا إحنا بدنا نحدد يعني نوع المقطع إذا طويل أو قصير، نعتمد على حركة الحرف الأول لو على حركات كل الكلمة لو شلون؟ أها. عندك الكلمة الثانية سا فا، كم مقطع بيها؟ زهراء. مقطعين تا مقطع. فا. أحسن. زين، الساء أستاذ. مقطع طويل أو مغلق؟ هو مقطع طويل ومفتوح لأن تا. بالضبط. والفا. أها. والفا. والفا هم مفتوح وطويل. أها. فا إي مفتوح. بالضبط. هذه هي كل الفكرة مع المقاطع. هو يعني نعتمد على حركة الحرف الأول أقصد، إذا ردنا نحدد يعني طويل أو قصير. ماكو حرف أول زهراء، ما يصير الحركة تجي قبل الفعل. بالضبط. مو شرط، بس يجوز مقطع هسه الفعل ها لخ، مقطع طويل ومقطع قصير، واحد مفتوح وواحد مغلق. دكتور فهمتك سؤال أستاذ. زهراء، سؤال مال زهراء إيه. إذا كلمة مثلا بها 5 حروف أو 6، إيه. الحرف الأول راح يكون مثلا زين. بكاماس، والحرف الثاني يكون مثلا ب سيجول، يعني تقول لك اعتمد على الحرف زين. الأول أو الحرف الثاني. هذا مقصد سؤالها. حسب الكلمة محمد، أنا مفتهم يعني السؤال. جزء الحرف الأول هذا تعريف الحروف المزيدة نعم دكتور أنا مفتهمها، أو جزء من جذر الفعل. وأصلا راح أها. يكون حسب التوقف اللي راح يتوقفه بأثناء الكلمة، هو يعني راح ينحل منه بالضبط. أها. هو بالضبط، هو اللي جبرك عليه هو الوقوف، شو وقت ما توقف يعني قول هذا مقطع. واضح دكتور. أوكي. هسه ان شاء الله بالتمارين، هسه انتم شوي تعبانين، شوي ماخذين هواي محاضرات، هواي شعبة جيم، يقول لك اليوم او شعبة باء اليوم الغي المحاضرة، كاتبين له رسالة. زين. فحاول اقول لهم لا اخذكم ورا ساعة ولا ساعتين مو مشكلة، اليوم لازم اخلصكم لان بعد ما عندي مجال ابد. واضح لحد هنا طلاب؟ واضح دكتور واضح. زينب، زهراء، احد عندكم ملاحظة شيء؟ لا أستاذ واضحة. دكتور خير ان شاء الله. دكتور انت نعم. صايم شوال شيء؟ وياك شلون؟ صايم شوال دكتور؟ ما اسمع. اقول لك صايم شوال؟ صايم شوال. دكتور البارحة صمت. دكتور انت قضيت علينا زينب وزينب، واحنا ما عندنا طالبه هنا اسمها زينب. يا معود والله شوي الاجتماع حيل اذاني، يعني من الساعة 8 للساعة 11:30. الله يعينك زين. والله دكتور. زين. متحضر له صار لي 3 ايام، طبعا راح يستمر هذا الاجتماع. خير ان شاء الله. نرجع لموضوعنا. الملاحظات. قبل ما نقسم او نقطع الكلمة لازم ناخذها بنظر الاعتبار. السكون الساكن يغلق المقطع الذي قبله، مثل هس قر تا، هس قر تا. أما السكون المتحرك، سكون متحرك ينضاف إلى المقطع الذي يليه. السكون الساكن نوقف عنده يغلق المقطع اللي قبله، السكون المتحرك لا، ينضاف للمقطع الذي يليه. أما إذا كان سكونان في وسط الكلمة، الأول
يغلق المقطع الأول والثاني ينضاف كحركة إلى المقطع الذي يليه. واضح عندكم؟ لو هاي شوي بدي أفرق. دكتور عيد هذا ما زحمة. عندنا سكونين، الساكن والمتحرك. زين، الساكن يغلق المقطع، يجبرنا على الوقوف، صح؟ نعم دكتور. المتحرك يعتبر نصف حركة، يعني ما يعتبر سكون ساكن، يعتبر سكون متحرك أو يعتبر حركة حيرة، لذلك يضاف إلى المقطع الذي يليه. مو مثل السكون الساكن نوقف عنده يغلق المقطع الذي قبله. سكون متحرك لا، ينضاف إلى المقطع الذي يليه. شوفوا عندكم هذا الفعل معناه ستحرسون. تشم رو، تشم رو، كلمة مكونة من مقطعين، تاء ويشين. الشين الأول سكون ساكن، والقاعدة تقول إذا التقى سكونان في وسط الكلمة يكون السكون الأول ساكن والسكون الثاني متحرك، صح لو خطأ؟ نعم دكتور. زين، السكون الساكن تش غلق المقطع الذي قبله، واضح؟ بس السكون المتحرك انضاف للمقطع الذي يليه باعتباره شبه حركة أو نصف حركة. بعد ما وصلت؟ لا طخت. لا أستاذ واضحة. بشرى. أستاذ بشرى النت عندها ضعيف كلش. أها. إيه أستاذ واضح. زينب. سجا. ميمية. خير إن شاء الله. القاعدة الثانية والملاحظة الثانية هذه أخذناها مع النقار. عند تجديد، عند وجود الشدة الثقيلة في الكلمة يظهر في مقطعين، يعني نقسم الحرف إلى قسمين. القسم الأول يشكل بالسكون وإجب الميار إلى تغلق المقطع الأول، والقسم الثاني تشكل بحركة الكلمة ومع تضاف إلى المقطع الثاني. عندنا الكلمة زمير معناها غنى أو أنشد أو طرب. زمير من نريد نقسمها إلى قسمين، نقول زم مير. زم الأولى شكلها بالسكون الساكن أو السكون التام لغلقها المقطع الأول. المقطع الثاني الميم الثانية تشكل بحركة الكلمة اللي هي مثلا الصيرة وتضاف إلى المقطع التالي أو الذي يليها. واضحة؟ واضح نعم. دكتور. حد هنا أحد عنده سؤال عن المقاطع؟ لا إن شاء الله ماكو. أعرف بعدكم مراجعينه وموضوع جديد وموضوع شوية متشعب، بس إذا ضبطتوا 100% هذا تقريبا أغلب القواعد مالته. إذا ضبطتوا 100% ضبطتوا القراءة. من تضبطون القراءة تضبطون المحادثة. شوف هسه أنا جبت لكم أمثلة إذا واضح عندكم الشير. كلمة مختافين معناها رسائل، جمع. زهراء أو زينب. زينب لو زهراء. نعم أستاذ. اليوم صحيح دكتور. كلش. مختافين كم مقطع بها؟ مختافين 3 مقاطع. بالضبط. أول مقطع وين وقفتي؟ الخاء بالسكون. الخاء ايش فيها يا سكون يا نوع؟ سكون تام. بالضبط. زين، المقطع هنا مفتوح لو مغلق؟ نخ لا مغلق. أحسنتي. ليش؟ لأن جبرك على الوقوف، صح؟ إيه أستاذ. طويل لو قصير؟ قصير. قصير. شلون عرفتي قصير؟ لأنه الحركة قصيرة. من هي الحركة القصيرة؟ نسيت اسمها، قصيرة يمكن. بالضبط. لا، الحيرق. ايه حيرق. أحسنت. زين. تاء
المقطع الثاني قصير لو طويل؟ أول شيء قصير لو طويل؟ ها، شلون نعرف قصير لو طويل؟ أنت مو قلت المقطع الأول به حركة قصيرة اللي هي الحيرة؟ اي تا صح، هذا القمص طويل لأن بيه قمر. طويل بالضبط. مفتوح لو مغلق؟ مغلق لأن بيه شدة. لا، هاي الشدة هنا مو شدة الفعل، هنا شدة حروف بقت كفت. الشدة إذا جت وراء السكون الساكن. اي صحيح أستاذ. أها. اي ذكرت. إذا هنا راح يكون طويل دكتور لو مفتوح. قصير. أها مفتوح. لا، مو أنا محمد أريد أوصلها لزينب. زهرة. مفتوح زهراء. مم. قال اليوم صدق راتي شحن. تاء مقطع طويل مفتوح. اي مقطع طويل مفتوح. بالضبط. فيم مم. مفتوح لو مغلق؟ أول شيء مغلق لأنه بالنهاية ساكن. بالضبط. طويل لو قصير؟ طويل. شلون عرفتي طويل؟ لأنه الحركة طويلة. أحسنت. وضحت الفكرة مال المقاطع؟ اي أستاذ وضحت. زين. تقدرين تحلين ورا لو أروح غير طالب لو صعب عليك؟ خلينا نجرب. أوكي. مس فا ري يم. مس فا ري يم. مس فا ري يم. 4 مقاطع. 4 مقاطع. أوكي. المقطع الأول قصير لو مغلق؟ الطويل لو قصير؟ قصير لأنه الحركة قصيرة. بالضبط. ومغلق لأنه ساكن. أحسنتي. المقطع الثاني اللي هو با. هاي با. با مو فا، با. اي أستاذ. هذا طويل لأنه حركة طويلة. أحسنتي. ومفتوح لأنه هو هاي الشدة مالت بقت كفت. بالضبط. عاشت ايدك. وهاي كلمة الحرف شنو؟ الورا. راي. مفتوح. اها. وقصير لأنه الحركة قصيرة. بالضبط. يم. اها. مغلق لأنه بالنهاية ساكن. هذا راح يشفدوه. بالضبط. اي. طويل. قصير لأن الحركة قصيرة. لا مو نسيت عدل. زينب ليش؟ حريق قدول مو حريق. بداية الكلمة مال ميم حريق قدول هذه. يعني شلون؟ يعني طويل مو قصير، لأن حريق قدول. اي صح أستاذ صح. شوفي الاستعجال لا تستعجلين. حاضر أستاذ. إن شاء الله. أستاذ. واضح هسه طلاب؟ اي أستاذ. دكتور بس ممكن حرف الراء على حركته شنو هاي؟ وين حرف الراء اللي قبلها؟ اي مسباريم. لا، بتاح. لأن هاي حركة المثنى. ماخذين المثنى لو بعدكم؟ نعم دكتور ماخذين. بتاح زين حريق قدول مين؟ بعد الراء شنو هاي؟ اها. هاي الفاصلة مال شو حريق اسمه؟ قدول مين؟ اها مال المقطع ورا حريق قدول مين؟ حريق قدول ومين؟ دكتور غير المثنى بيش انتهي يا محمد؟ نعم. المثنى بيش انتهي؟ باليود ميم. حريق قدول ميم. وبعد هذا مثنى. حريق قدول ميم وقبلها شنو؟ على مود تميز بين الجمع وبين المثنى. فتاح. بالضبط. هذا اسم جمع، اسم مثنى مو اسم جمع. وضحت عندك الصورة محمد لو بعد؟ دكتور الحركة الكبرى مو تكون نقطة ويود؟ اي هذه نقطة ويود موجودة. شو النقطة صايرة تحت اليود. اي بالضبط. لان قبلها ياء مفتوح، الراء مفتوحة. نعم دكتور هسه دخلت. لا، ميز بين المثنى وبين الجمع.
علامة المثنى بتاح حريق جدول ميم. علامة جمع المذكر حريق جدول ميم بس. واضح دكتور. ماشي؟ إن شاء الله ستأخذون مستقبلا بالقواعد. دكتور احنا اليوم ماخذيها يعني شلون الحيرق واليود تأتي اليود بعدها مو. أستاذ هو لا، قصده على الحركة، يعني ليش الياء محركة؟ قصده يعني إنه هي ياء محركة مو حرق جدول، هيك قصده. والله حسب، بس هي القاعدة ما تقول علامة الجمع أو الربوع الزوجي اللي هو علامة المثنى عفوا بتاح حريق جدول ميم. أما علامة الجمع حريق جدول ميم مباشرة. عراكي عراكيم، بس عراكيم بمعنى عراقيان، عراكيم عراقيون، وهكذا. أستاذ هسه شلون هاي الكلمة اللي هسه طالعة قدامنا؟ هسه هاي سهل. اليود محركة؟ بالضبط. اي هو قصده على اليود، يقول يعني ليش اذا هي محركة نسميها حريق جدول، هيك قصده، يعني ليش ما نقول انه هاي حركة حريق بس. احنا هنا بدنا نحكي على المقاطع الصوتية مو قواعد. شلون تميزين بين المقطع عن مقطع آخر؟ تعرفين شلون؟ هسه هنا الحريق جدول هنا علامة المستقبل، أحد حروف أنيتو أو إيتانا أو أنتم شو تسموها بالقواعد؟ أستاذ فهمتك، يعني هي تختلف هو حسب القاعدة. بالضبط. اي زين. تمام أستاذ. مين يحل هذا الفعل؟ يسجروا بمعنى سيغلقون. دكتور يسق رو أها مكون المقطعين. بالضبط. المقطع الأول المقطع الأول مغلق وقصير. مغلق لأن احتوى على سكون ساكن، وقصير لأن احتوى على الحريق. إيه يا حريق، من عندهم حريق قطان لو قادول. حريق قطان. زين، شلون حريق قطان وهاي الياء العدل من مخليها؟ نعم. الياء حريق قادول. أها دكتور أنا فاهمة على القواعد لأن تأتي الحريق تحت الحرف قبل اليود. لا الحريق ما تأتي قبل اليود إلا إذا جت بنهاية الكلمة. واضح دكتور. لا عاد هنا راح تكون حركة كبرى. محمد، تجي الحريق قادول بنهاية الكلمة، إذا جت وحدة بنهاية الكلمة قلنا لكم اللفظ كحرف علة. أما إذا بوسط الكلمة حريق قادول تعتبر حريق قادول. خلوها ببالكم طلاب. زين، عندنا المقطع الأول طويل لو قصير؟ أول شيء طويل. طلاب طويل. مغلق ولا مفتوح؟ مغلق لأن سكون. زين، المقطع الثاني نعم أستاذ. المقطع الثاني المقطع الثاني أها مغلق. زين. و أستاذ هاي السكون بالبداية شلون نعتبره، طويل أو قصير؟ لا طبعا يعتبر نصف حركة لأن مقطع قصير. يعني قصير. مقطع سكون متحرك. بالضبط. واضح طلاب؟ نعم أستاذ. أحد عنده سؤال حد هنا؟ دكتور وإذا اجت في بداية الكلمة سكونين؟ إذا أجد ما يجي بداية الكلمة سكونين محمد. إذا أجت بداية كلمة سكونين احنا قلنا السكون الأول راح يتحول إلى حركة حيرق، والسكون الثاني يبقى سكون متحرك. صح؟
يا محمد اي نعم دكتور. واضحة؟ واضحة. تبون أسوي لكم شي تمرين؟ إيه أستاذ سوي هيك يلا نقدر نستهم. بالضبط، أستاذ بالاختبارات أحسن. خير إن شاء الله. محاضرة انتهت إن شاء الله، اللي يحب ياخذ راحته الله وياه. إن شاء الله هسه راح أنزل لكم إياها كبي دي إف.